بارطاجيوه لانه فيه خطر كبير على الدراري الصغار، les mineurs، القصر، بناتكم ولادكم اللي يقراو في ال CEM، ال lycée، حتى البنات ولا الدراري كبار ويشربوا. ما عندكش واحد يعطيك تشرب jus، يعطيك تشرب حليب، يعطيك تشرب كشما كاس، اي عفسه، ما تخلي حتى واحد يفورسيك. او ظهور مخدر اعصاب GHB ولا GBH، هم دايرين بحاله l'équipe، راهم دايرين بحاله في les réseaux. دوكا كنت ندور تخلعت، ناس قاعد تحذر. انا ثاني من واجبي كمؤثر في هذا المجال نحذركم ونبارطاجي معاكم باش les parents راهم يتبعوني ولا الناس البنات الضعاف اللي يتبعوني، les gens اللي زعما واحد يقول لك هاك ولا غير تشرب شرب هذا، لا لا شربي بالسيف، ما تشربوش. اذا توسوست من واحد بلي داير لك شما مخدر تاع الاعصاب، parce que هذا راهم يخدروا به باش عبالكم واش يديروا لهم، بلا ما نقول لكم تفاصيل. تسمى عيط directement 10 55 ولا 15 48، كاين شرطه، رقم اخضر، عيط لهم قول لهم voilà راني موسوس ولا voilà هاي واش حيصرالي. هذا راهم دايرين بحاله. دوك نحط لكم التصاور هنا تشوفوا l'équipe. هذه رسالة توعويه، بارطاجيوها مع les parents d'élèves، بارطاجيوها مع اللي عندهم ولادهم ولا مع الناس اللي تعرفوهم خفاف ويشربوا من عند الناس. اي انسان يعطوا عفسه يشربها يشربها. بارطاجيو خاوتي وكامل باش نحمو بعضنا ونحمو المجتمع تاعنا.